كنت منزل قبل كده على قناتنا على التليجرام من عاوز طريقة التحويل لروم اندونيسي مع واجهة اتصال شاومي لتسجيل المكالمات وكمان تطبيق الرسائل بدون فقد بيانات ولا فورمات للجهاز ولا كمبيوتر ولا بوتلودر ولا عمل روت للجهاز بتاعك. وطبعا يشهد ربنا ان تليفوني ريدمي نوت 11 طبقت عليه الطريقة بدون مفقد البيانات ولا عمل فورمات ولا حتى استخدمت الكمبيوتر ولا عملت روت ولا فكيت البوتلودر. هي طريقة واحدة بس هنستخدمها، ومن خلال الطريقة دي هنقدر ان احنا نحول من الروم العالمي للروم الاندونيسي بدون اي مشاكل. وطبعا هنا زي ما قلت لك في اول الفيديو انا خالي المسؤوليه تماما عن اي مشكله تحصل للجهاز بتاعك، لانها مش طريقه رسميه للاجهزه بتاعتنا، ولكن هي طريقه كده انا شفتها كده لراجل هندي وخصوصا كانت للتليفون بتاعي فطبقتها ونجحت وحبيت ان انا اشاركها معاكم. وفي بعض الشروط الاساسيه اللي لازم تهتم بيها اثناء عمل الطريقه دي او اثناء ما انت بتحمل الرومات، لان طبعا هيكون في موقع بيحمل الرومات بتاعت شركه شاومي. طبعا الموقع ده رسمي ما فيهوش اي مشاكل وبيحمل الرومات اللي فيه كمان مش رومات معدله، رومات رسميه. ففي بعض كده الشروط اللي لازم تبقى عارفها اثناء ما انت بتحمل الرومات دي. اول شرط ما ينفعش ترجع من اندرويد 13 لاندرويد 12، يعني هنا ما ينفعش ترجع من اندرويد اعلى لاندرويد اقل، ما ينفعش ترجع من ميو اي اعلى لميو اي اقل، ما ينفعش ترجع هنا من ميو اي 14.3 لميو اي 14.2 لو هترجع اصدار ورا بالاندرويد. ولكن لو مش هترجع اصدار ورا بالاندرويد فالطريقه دي هتمشي معاك، يعني لو هترجع من ميو اي 14.4 لميو اي 14.3 وهترجع خطوه لورا بالاندرويد، هترجع مثلا من اندرويد 13 لاندرويد 12، فمش هينفع تستخدم الطريقه دي لان كده هتدخل نفسك في مشاكل واحتمال يجيلك سوفت بريك، وانا طبعا مش مسؤول عن اي حد هيجيله خطأ لانها مش طريقه رسميه. تمام، دي كده كل الشروط اللي لازم تعملها قبل ما تنفذ معايا الطرق اللي هنقولها مع بعضينا في الفيديو ده. كمان في حاجه اخيره، خدمات جوجل بلاي ممكن تكون ما هتشتغل معاك، وده اللي حصل بالفعل على جهازي، ولكن هنا انا شغلتها بدون اي مشاكل وشغاله معايا اهو، بيجي لي اشعارات من اليوتيوب وشغال متجر معايا بتاع جوجل بلاي وبحمل عليه كل حاجه ومفيش اي مشاكل. وهنا الجي بي اس وكمان جوجل وكل حاجه شغاله معايا بدون اي مشاكل بالخطوه اللي انا هعملها معاكم في نهايه الفيديو ده. ما تتسرعش معايا وهنمشي كل حاجه خطوه بخطوه، مش عايزك تسرع الفيديو كده وتعمل كوبايه شاي او كوبايه قهوه وتشوف معايا الطريقه مره واتنين وبعد كده تبدا تطبقها على الجهاز بتاعك. اول حاجه هنحتاج كده نروح للموقع اللي انا هسيبه لك في وصف الفيديو، وبالمناسبه هنا في طريقه اختصار روابط للموقع اللي انا هسيبه لك في وصف الفيديو. طبعا الموقع ده هيكون موجود في قناتنا على التليجرام، وهيكون في وسيط كده ينقلك من اليوتيوب لقناتنا على التليجرام، موقع اختصار روابط، وهتلاقي اللينك بتاع الفيديو ازاي تتخطى الاختصار الروابط اللي موجود في وصف الفيديو فوق اللينك المباشر بتاع الموقع ده على طول في وصف الفيديو. تمام، مجرد ما تدخل على الموقع ده وتنزل لتحت كده وبعد كده تدوس على كلمه ديفايس، بعد كده تختار الجهاز بتاعك او ممكن تعمل بحث هنا من عليه كده من فوق. انا مثلا هكتب نوت 11، بعد كده هنزل لتحت هلاقي نوت 11 اس بي اي اس، طبعا ده الاصدار بتاع الجهاز بتاعي. وبعد كده مش هعلم على حاجه من هنا، هسيب كلمه روم وهسيب كلمه لاتست، بعد كده هدوس هنا على داونلود. مجرد ما ادوس كده على داونلود هيجي لي كل الرومات الخاصه بالجهاز بتاعي. طبعا الرومات دي في منها فاست بوت وفي منها ريكفري، ما تستعجلش على رزقك وهقول لك دلوقتي تعمل ايه. انا في حالتي هنا هحمل طبعا الروم اللي هو العالمي. طبعا الروم العالمي هنا اللي هو اصدار كام؟ اللي هو اصدار 14.0.3، ده الاصدار العالمي. هتقول لي طب ما هو موجود اصلا على الجهاز بتاعي. لا، لازم تحمله عشان خاطر تعرف الطريقه وما تستعجلش على رزقك وما تبداش في عمل الطريقه دلوقتي الا لما الفيديو يخلص، ولو عايز تشوفه كمان تاني تشوفه مره كمان عشان خاطر تكون الطريقه واصله في دماغك وتعرف تعمل ايه بالظبط. فانا طبعا فمجرد هنا ما ادوس على ريدمي نوت 11 جلوبال وبعد كده اوصل للاخر هلاقي كلمه ايه؟ داونلود. مجرد ما ادوس عليها كده، مجرد ما ادوس عليها هيدخلني كده على الموقع، بيقول لي هنا عايز تحمل النسخه الفاست بوت ولا عايز تحمل النسخه الريكفري. فطبعا هنا انا اختار النسخه الريكفري. مجرد ما ادوس على فول روم هيبدا هنا عمليه التحميل بدون اي مشاكل، ولكن هنا عشان انا محمل الروم فمش هحمله مره كمان، فمش هدوس على الفول روم. مجرد ما انت تدوس على الفول روم على النسخه الريكفري التابعه لجهازك هيتحمل معاك بدون اي مشاكل. وطبعا النسخه العالميه دي هي اللي موجوده على الجهاز بتاعك حاليا، ركز معايا. وطبعا تعرف الكلام ده كله ازاي هقول لك دلوقتي. مجرد ما تروح على الاعدادات، بعد كده هنا مجرد ما تروح على حول الهاتف، بعد كده هنا على اصدار ميو اي هتلاقي 14.0.2 وبعد كده تي جي كي اي دي. اي دي هنا بالنسبه لي ده الروم الاندونيسي، وهسيب لك كده في المونتاج الاي دي بيشير لايه، الام اي بيشير لايه، سي ان بيشير لايه، مالكش دعوه باول ثلاث حروف. الاي دي هي الروم اللي تابعه للجهاز بتاعك. فانا في حالتي هنا الاي دي بيشير للروم الاندونيسي، ولا انا هنا اخترت ريدمي نوت 11 النسخه الجلوبال وبعد كده اخترت الريكفري وفور روم زي ما انا قلت لك بدون اي مشاكل، ودي النسخه اللي موجوده بالفعل على الجهاز بتاعي. تمام،
فمجرد كده ما اخرج خطوه لورا، وطبعا انا حملت هنا النسخه الجلوبال، انا عمال اعيد وازيد اهو عشان خاطر هنا ما تعملش اي غلط على التليفون بتاعك وترجع تقول لي انت المسؤول. تمام. فانا في حالتي هنا مش متوفر عندي النسخه الاندونيسيه لريدمي نوت 11، فهلجا لريدمي نوت 11 ان اف سي النسخه الاندونيسيه. تمام. هحمل انا النسخه الستيبل بيتا. تمام. مجرد ما اروح كده، طبعا النسخه اهي علمت لك عليها زي ما انت شايف، لا النسخه اللي فوقيها دي على طول اللي هي النسخه دي كده زي ما انت شايف بالشكل ده. فاروح كده، طبعا لو جيت قارنت زي ما انت شايف ريدمي نوت 11 جلوبال كانت ايه 14.0.3. تمام اهي 14.0.3، والاندونيسيه اللي هي الان اف سي 14.0.2. وطبعا زي ما انت شايف ادي تي وهنا ايه وهنا تي. معنى كلمه تي دي يعني اصدار الاندرويد ما اتغيرش. تمام. ودي الشروط اللي انا قلتها لك في وصف الفيديو. فمجرد كده اروح احمل النسخه الاندونيسيه دي وادوس على داونلود. بعد كده هنزل لتحت مش هلاقي بس الا نسخه واحده بس وهي ريكفري. مجرد ما ادوس على فول روم هيتحمل معايا النسختين كده، النسخه العالميه اتحملت والنسخه الاندونيسيه اللي انا عايز احول ليها اتحملت بدون اي مشاكل. تمام. ده كده بالنسبه لخطوه الموقع خلص معانا. هرجع كده لمدير الملفات عندي، وبعد كده هروح هنا بالنسبه لي انا نقلت الملفات دي للذاكره بتاعه الاس دي. مجرد ما انزل لتحت الاقي كده الرومين اللي انا حملتهم، وبالله عليك ركز في النقطه دي وما تسرعش الفيديو. اول هنا روم، ده الروم العالمي اللي هو بالفعل موجود على الجهاز بتاعي. تمام. تاني روم معايا الروم اللي هو الاندونيسي اللي انا هحول ليه. تمام. ركز كده معايا. هروح على الروم العالمي، ادوس على المزيد اعاده تسميه، هسميه اي رقم مثلا 2. تمام. وهسيب كلمه زد اي بي اللي هي دوت زد اي بي كده، وبعد كده ادوس على حسنا، ده كده الروم العالمي. تمام. هاجي للروم اللي هو الاندونيسي وهسميه 3، واقوم نروح ادوس على حسن. مجرد ما ادوس على حسن كده الروم الاثنين ده اللي هو الروم العالمي، والروم الثلاثه ده اللي هو الروم الاندونيسي. هروح كده لمكان التحديث الاعدادات، بعد كده حول الهاتف، بعد كده على اصدار الميو اي، بعد كده هدوس هنا كذا دوس على كلمه ميو 14 لحد ما يقول لي ميزات المحدث الاضافيه مشغله. هروح كده على الثلاث شرط اختيار حزمه التحديث، بعد كده هروح هنا على بطاقه الاس دي. معايا الروم الاثنين ومعايا الروم الثلاثه. الاثنين ده اللي هو المفروض يكون متوفر على الجهاز بتاعك حاليا، والروم الثلاثه اللي هو هتحول ليه. تمام. انا بعيد اهو زيد في الكلام عشان خاطر تبقى عارف انت هتعمل ايه وانت شغال معايا في الفيديو ده. تمام. هتقوم دايس على الاثنين اللي هو الروم اللي هو العالمي اللي موجود على الجهاز بتاعك دلوقتي. مجرد ما يقول لك جاري الحصول على المعلومات هترجع كده خطوه لورا وتروح على مدير الملفات. الاثنين دي هتروح على المزيد، بس الكلام ده عايز سرعه جدا، هتسميها 22 مثلا، وبعد كده هتسمي دي كده 2. فايه اللي هيحصل وهو بيقول لك هنا جاري الحصول على المعلومات؟ هتلاقي هنا الروم الاندونيسي دخل مكان الروم العالمي، والتليفون بدا يستقبل التحديث الاندونيسي وينزله على الروم العالمي بدون اي مشاكل. وهيجي لك هنا واجهه اتصال شاومي، وهيجي لك تطبيق الرسائل بتاع شركه شاومي بدون اي مشاكل. ويشهد ربنا ان انا عملت الطريقه دي على جهازي ريدمي نوت 11 واشتغلت معايا بدون اي مشاكل، وحبيت ان انا اشارككم الطريقه دي. سواء اشتغلت معاك على ريدمي نوت 11 تمام، سواء اشتغلت معاك على جهاز تاني تمام، حصل معاك مشاكل انا قلت لك ان انا خلي المسؤوليه تماما عن المشاكل اللي هتحصل في التليفون بتاعك لو انت طبقت الطريقه دي غلط، او حتى لو طبقتها صح وحصل ليك مشكله فهي هتبقى ده حظك وده نصيبك. تمام. انا حبيت ان انا اشاركك الطريقه للناس اللي هي مش معاها كمبيوتر ولا معاها لابتوب انها تفك البوت لودر على الاجهزه بتاعتها. يقول لك فشل التحقق من حزمه التحديث استخدم يو اس بي، لان انا طبعا زي ما قلت لك اعتمدت ان الجهاز ده عليه روم عالمي وهو بالفعل عليه روم اندونيسي زي ما انت شايف بالشكل ده كده. فطبعا الطريقه عندي ما نجحتش لان انا اعتمدت ان الروم اللي هنا موجود روم عالمي، ولكن بالفعل موجود روم اندونيسي لان انا استخدمت الطريقه دي ونجحت معايا بدون اي مشاكل. عيد الفيديو اكتر من مره وعيد الفيديو كتير عشان خاطر توصل للمرحله دي وتبدا انك تحدث تليفونك بدون اي مشاكل. طيب دلوقتي انت حدثت التليفون ومبروك عليك، نزل واجهه اتصال شاومي ونزل معاك تطبيق الرسائل بدون اي مشاكل. عايز بقى دلوقتي تشغل خدمات جوجل بلاي، هتروح تعمل ايه؟ هتروح على اللينك اللي انا هسيبه لك في وصف الفيديو. مجرد ما تدخل على اللينك اللي انا هسيبه لك في وصف الفيديو هتقدر من خلال اللينك ده انك تضيف معرف الجوجل سيرفيسز فريم ورك اندرويد اللي موجود على الجهاز بتاعك. بعد كده تدوس على انا لست روبوت وتسجيل، ومجرد كده ما تعمل اعاده تشغيل كم مره للجهاز بتاعك هتلاقي خدمات جوجل بلاي اشتغلت معاك. ولو ما اشتغلتش معاك ابعت لي وهقول لك تحمل كام برنامج، بس طبعا تنتظر من مجرد ساعتين لثلاثه عشان تشتغل معاك بدون اي مشاكل. لو ما اشتغلتش ابعت لي وهقول لك تعمل ايه على الجهاز بتاعك. طيب دلوقتي انت هتجيب الجوجل سيرفيسز فريم ورك اندرويد منين؟ مجرد ما نروح على قناتنا على التليجرام، طبعا الكلام ده كله هيكون موجود في وصف الفيديو في لينك واحد بس عشان خاطر ما صعبهاش على اخواتنا اللي هم ما بيعرفوش يعملوا اختصار روابط. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما تنساش تصلي على سيدنا محمد في التعليقات. مجرد هنا ما تروح تثبت التطبيق اللي اسمه ديفايس اي دي، طبعا انا ثبتت التطبيق ده قبل كده ولكن هثبته معاكم، فادوس على تثبيت فبيقول لي هنا جاري التثبيت.
مجرد ما تثبت البرنامج ده كده تقدر توصل للمعرف اللي قلت لك عليه اللي موجود في الصفحه اللي هي موجوده على جوجل كروم اللي انا وريتها لك من شويه فاتوا. تمام، فمجرد كده ما تثبت التطبيق هتلاقيه نزل معاك، هتدوس على متابعه بدون اي مشاكل، وبعد كده حسنا هتلاقي جوجل سيرفيسز فروم ورك GSP اختصار ليها، هتدوس عليها دوسه مطوله كده، وبعد كده تدوس على كلمه نسخ او كوبي، وبعد كده تروح هنا على جوجل كروم، وبعد كده تضيف المعرف هنا، طبعا هيعمل ريفرش للصفحه، فبعد كده تضيف المعرف هنا، تدوس هنا على دوسه مطوله، وبعد كده لصق، وبعد كده على انا لست روبوت، وتدوس على تسجيل. طبعا انا مسجل هنا، وطبعا هنا ما تخافش من العلامه بتاعه جوجل سيرفيسز فروم ورك اللي هي ظهرت حمرا كده، مجرد ما تدوس على تسجيل بيقول لك القيمه مسجله من قبل، ده عادي. هنا مجرد ما تدوس على تسجيل بيقول لك هنا ارقام تعريف مسجله من قبل وتم تحويلها لرقم عشري، طبعا زي ما الموقع هنا طالب. انا طبعا مش هينفع ان انا انزل اوريك ارقام تعريف اندرويد لان دي ارقام خاصه بيا، ما ينفعش ان انا اشاركها معاكم. دي نقطه كده حبيت ان انا انبه عليها. بفكرك في اول الفيديو ان انا مش مسؤول عن اي خطا يحصل في التجربه دي، التجربه دي انت المسؤول عنها بنسبه 100%. انا حبيت ان انا اشاركك الطريقه دي. كده كانت نهايه الفيديو، اتمنى لو الفيديو عجبك تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعل زرار الجرس عشان خاطر يوصلك اي فيديو جديد بينزل على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.